السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ عواشركم مبروكة وعيدكم مبارك سعيد. تعيدوا وتعيدوا ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر باش تمنيتوا يا ربي، امين. هذا الفيديو غنشاركو معكم فيه لقطات كيفاش دوزت النهار ديالي ديال عيد الاضحى. وجدت البطبوط كي شفتوا، انا مشاركتش معكم العجينه، شي مرة اخرى ان شاء الله نحطو معكم في القناه. بطبوط اللي كنرافقوا به الشواء كيجي زوين وناجح تبارك الله. كذلك نشارك معكم الطريقة ديالي كيفاش وجدت الكبده. نتمنى الفيديو يراكم من الاعجاب ديالكم. هذا غير فيديو خفيف، خديت غير لقطات، خديت لقطات من النهار ديالي. وجدت الكبده وصوبت التقليه، قطعتها او الدواره، كذلك شوطت الراس وحتى ساليت، غسلت المعينات وساليت. فيديو خفيف ظريف، نتمنى تتابعوا حتى الاخر. كنشكركم، السلام عليكم. آه يا لا.